یا سید مرید کاظم هل انت على العهد الذي فرضتنا عليه من شهادة ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا وخاتم المرسلين وان عليا امير المؤمنين وسيد المسيحين وامام الافطار والله طاعته على العالمين وان الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر اللهم صل محمد بن علي اللهم صل اللهم صل والحسن بن علي اللهم صل صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجج الله على الخلق أجمعين صلوات أئمة هدى أبرارا يا سيد مريد محمد تقي إذا ذاك الملكان المقربان رسولان من عند الله تبارك وتعالى وسألك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخف ولا تحزن وقل في جوابهم الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وسلم نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين وعلي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد من كربلاء إمامي وعلي زين العابدين الباكر إمامي وجعفر الصادق إمامي وموسى الكاظم إمامي وعلي الرضا إمامي ومحمد الجواد إمامي وعلي الهادي إمامي والحسن العسكري إمامي والحجة إمامي هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعي بهم طوى الله ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة ثم اعلم يا سيد مريد ابن سيد محمد تقيك إن الله تبارك وتعالى نعم الرب وأن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم نعم الرسول وأن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده الأئمة الأحد عشر نعم الأئمة وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله وسلم حقا وأن الموت حق وسؤال منكر ونكير ومبشر وبشير في القبر حق والبعث حق والنشور حق والصراط حق والميزان حق وتطائر القطب حق والجنة حق والنار حق وأن الساعة آتيات لا ريب فيها وأن الله يبعث
الناس من في القبور أفهمت يا سيد مريد سيد محمد تكيشا ثبتك الله بالقول الثابت وهداك الله إلى صراط مستقيم عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته اللهم جاف الأرض عن جنبيه وسعد بروحه إليك ولكه من قاب برحانا اللهم عفوك عفوك دعاء بندہ وڈے دا خیال کر یہ وڈا کھڑکا بھی صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا إله العالمين الله واسطے محمد وعلى محمد کلام پاک و صلوات تمام مومنین و مومنات شہداء صالحین واسطے الوارث من الفاتحہ ونقول بتسلیم محمد وعلى محمد آمين مرحوم مغفور مخدوم زادہ محمد وعلى محمد مرحوم صغیر اور کبیرہ گناہگار قبر کو اہل بیت علیہ السلام کے نور جنال روشنی صفات مولا حسین علیہ السلام بالخصوص صفات مولا امام سجاد اللہ واسطے محمد وعلى محمد مرحوم کی قبر کو صاحب نگاہ کو شادہ فرما مرحوم کی قبر کو جنت باغاں کو باغ بنا اللہ واسطے محمد وعلى محمد مرحوم کو جنت الفردوس کی اعلی مقام نصیب فرما جامع کوثر بدست مولا علی علیہ السلام نصیب فرما میرا اللہ واسطے محمد وعلى محمد مرحوم دے منازل برزخ آسان فرما حاضرین دے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما میرا اللہ واسطے محمد وعلى محمد امام زمانہ علیہ السلام دے ظہور دے تاجی فرما سب مولا دی زیارت دے قابل بنا مولا دی ارسال شمار فرما میرا اللہ واسطے محمد وعلى محمد سارے خالیت تیری بارگاہ تو خالی نہ آمین ساری دعائیں کو شرف قبولیت عطا فرما اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات رب اغفر لي وارحمني وتب علي انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم آل محمد.